بتسمع عن مصطلح البوصة أو القدم أو الياردة أو الميل أو الرطل وغيرها من الوحدات. هل عندك معلومة عنها؟ خليني أشرح لك. كلنا أكيد اشترينا شاشات وبتسمع مصطلح شاشة 32 بوصة أو تلاجة 18 قدم، أو حتى في ماتشات الكورة بتسمع مصطلح الياردة. تعال أشرح لك المصطلحات دي جت منين. كان هناك في العصور السابقة أنظمة ووحدات للقياس بدأت باستخدام النظام الإنجليزي، وكان وحدة قياس الطول فيه هو القدم وتساوي 30 سم و48 مللي، والوزن كان وحدة قياس فيه هو الرطل ويساوي 45% من الكيلو، والزمن فيه كان وحدة قياسه الثانية. وبعدها جه النظام الفرنسي اللي كان وحدة قياس الطول فيه السنتيمتر، والوزن وحدة قياسه الجرام، والزمن وحدة قياسه فيها الثانية. وبعد كده حصل اتفاق بين 35 دولة تعرف باسم اتفاقية المتر، وده النظام الثالث اللي هنتكلم عنه وسمي بالنظام الدولي أو النظام المتري. وده كان وحدة قياس الأطوال فيه بالمتر، والوزن فيه كان وحدة قياسه الكيلو جرام، والزمن وحدة قياسه فيه الثانية. وكل نظام من دول تقدر تحول وحدة قياس النظام إلى نظام آخر، وكل الوحدات دي لسه بنستخدمها إلى وقتنا الحالي.